وصفتنا نهار اليوم هي بطاطا في الكوشة. بطاطا تجي مقرمشه من برا وطريه من الداخل وتجي حمراء وتجي اروع ما يكون. اذا هذه الوصفة واش نحتاج؟ انا درت 4 حبات بطاطا، كل واحد يدير على حساب الاشخاص اللي عنده. قشرتهم غسلتهم bien هنايا كيما راكم تشوفوا، نحيت لهم هذوك الزوائد اللي يقعدوا في البطاطا. من بعد ما نقيتهم très très bien قطعتهم الى دوائر بهذا السمك، ما هم رقاق ما هم خشان، جايين moyen. نقطعوا كامل البطاطا تاعنا بهذا السمك. من بعد نروحو نجيبو هكذا un طبسي un plat، ثوم تاع البودر، شوية les épices تاع الدجاج، les épices تاع الشاورما، زنجبيل، عندنا هنا شوية كوري وفلفل اسود، كمون، نضيف شوية كمون، طماطم مصبره، فلفل احمر او فلفل عكري كل واحد كيف يسميه، والملح. ومن بعد نخلطوا هاد les épices بالزيت، شوية زيت هكذا، ومن بعد نخلطوهم مليح بالمغرفه ونحلوهم مليح باش يتخلط الزيت مع les épices، ما يقعدوش هكذاك كرابع. نحلوهم très très bien، نتكاو هكذا بالمغرفه باش يتحلوا هذوك الكرابع هكذا كيما راكم تشوفوا. من بعد نفرغوه فوق البطاطا. نفرغوها هكذا بهذه الطريقة كامل، ونخلطوه بيدينا باش هذوك les épices يشربوا في البطاطا هذه كامل، البطاطا تتشرب لنا هذوك les épices. من جهة اخرى نجيب واش عندي، viande hachée ولا الدجاج ولا كل واحد واش عنده. انا استعملت كان عندي viande hachée، درت viande hachée، درت له شوية ملح، شوية ثوم، شوية فلفل كحل. هنا راح لي الفيديو ما على تفاصيل وحده تسوبريما. donc هذا واش درت برك في اللحم. تقدروا تحبوا تزيدوا شوية معدنوس ديروه. ومن بعد نشكلوا بهذا الحجم هكذا على قد حبه البطاطا، نديروا هكذا دوائر ونصبطوا. ومن بعد نشكلوا، ندير وحده بطاطا وحده viande hachée، وحده بطاطا وحده viande hachée، حتى نكمل كامل ال viande hachée تاعنا ونكملوا كاع البطاطا. نديروهم في plat، ديك ال plat دهنتو بشوية زبدة. ومن بعد هذاك ال moule اللي كانت فيه البطاطا قعدوا لي فيه les épices، درت له شوية ما هكذا كما راكم تشوفوا، وفرغتو فوق هذيك البطاطا كامل هكذا. ومن بعد ندير لهم الفوق شوية زبدة هكذا، مرص تاع زبدة والمعدنوس. وانا ال plat تاعي تغطى، غطيته ولحته في ال four طاب. الطبق بعد ما طاب يجي هايل، ما يجيش ناشف، اللحم يجي مشمخ بهذيك la sauce، البطاطا تجي مقرمشه، يجي هايل.